تعال نشوف مع بعض كده فضايح تحكيمية الجولة ال 12 ونشوف مع بعض مين استفاد ومين ما استفادش. أول حالة وأول مباراة النادي الأهلي وفريق بتروجيت. حكم الساحة عبد العزيز السيد، وحكم الفار محمد الشناوي. أنا جايب لك أهم 2 حكام اللي بيتحدد عليهم الأخطاء التحكيمية. هنشوف مع بعض أول حالة في المباراة وأهم حالة. هنشوف مع بعض هنا لاعبي النادي الاهلي كان بيطلب ضربه جزاء. لما نشوف مع بعض هنا هتلاقي 2 لعيبه من بتروجيت داخلين على لاعبي النادي الاهلي. لما نشوف برضو مع بعض هنا هتلاقي ان الكره عدت ال2 مدافعين، معنى كده ان مفيش اي مدافع منهم نجح ان هو يلعب الكره. طيب الحكم هنا قريب وشايف اللقطه 100% وما حسبش ضربه جزاء والفار ما اتدخلش. اصبح ان في مباراه النادي الاهلي وبتروجيت الاهلي اتضر من التحكيم وما استفادش من التحكيم. نشوف المباراة اللي بعديها، كانت مباراة بيراميدز وفريق سموحة. حكم الساحة كان إبراهيم محمد، وحكم الفار حسام عزب. في الدقيقة 92 لعيب سموحة كان بيطلب بضربة جزاء. نشوف مع بعض هل في ضربة جزاء ولا لا. بص على يد مدافع بيراميدز، هتلاقي ان هو الكرة جاية في اليد والكل اجمع ان دي ضربة جزاء 100%. هنا اليد مكبرة حجم الجسم والكرة جايه في اليد. الكرة لو عدت المدافع كانت هتبقى اتجاهها للمرمى، يعني فرصة احراز هدف مؤكد لفريق سموحة. هنا الفار شاف ان اليد في الوضع الطبيعي. اصبح هنا ان بيراميدز استفاد من اخطاء التحكيمية مش النادي الاهلي. طيب المباراة اللي بعديها كانت مباراة نادي الزمالك والاسماعيلي. كان حكم الساحة طارق مجدي وحكم الفار خالد جمال الغندور. طب هل الزمالك استفاد ولا لا؟ شوف مع بعض كده. هو في الدقيقه 24 لعيب نادي الزمالك دخل بقوه على قدم لعيب الاسماعيلي زي ما احنا ما شايفين مع بعض. برضه لقطه زي دي يستاهل طرد مباشر. هنا الفار ما اتدخلش وما جابش الحكم يشوف اللقطه ديت، والحكم استكفى بس بالانذار. وطبعا قرار الحكم قرار خطا. لعبه زي ديت اقل حاجه واقل عقوبه فيها بتبقى الطرد مباشر مش انذار تاني. يعني حتى لو لعيب الزمالك ده واخد انذار كان ياخد طرد، ما ياخدش انذار اصفر وبعديها يبقى طرد. لا، لعبه زي دي الانذار مستحق الانذار الاحمر. يبقى هنا نادي الزمالك في الجوله ال 12 استفاد من التحكيم ومن اخطائه ان اللاعب الزمالك ما اتطردش، وفريق بيراميدز استفاد من التحكيم ان ما اتحسبش عليه ضربه جزاء في الدقيقه 92. يبقى هنا الفرقتين استفادوا من الاخطاء التحكيميه، لكن النادي الاهلي هو الفريق الوحيد اللي ما استفادش من الاخطاء التحكيميه لان كان ليه ضربه جزاء وما اتحسبتش. دي اهم الحالات التحكيميه في الجوله ال 12.